نمد لكم les repères كيفاش ندورو à droite. Bon, la fin تاع تروطوار انا نحطها هنا في نص الباب هكذايا، ومنا كيف كيف la fin تاع تروطوار نديرها في نص الباب. و rond-point كنا حكينا عليه déjà، عطيت لكم des repères. انا كي كون داخل rond-point، rond-point نحطو هنايا، نشوفو من هاد l'angle، من هاد الزاوية هادية، ولا هنا من déflecteur، ولا نشوفو من تحت. Toujours نخليه هنايا، نتكلوا على ربي، نشوفوا الطريقة كيفاش. Donc هنايا هاو تروطوار، هنا تروطوار كي يخلص نحطو مع نص الباب. هاي لك نص الباب هنايا، هاوليك راك تشوفو فيه خاوتي. من بعد واش ندير؟ ندور كاع ال volant تاعي هنايا، شو كاش تجيني سوا سوا. Bon كاين اللي يمد على حساب les pôles، انا ما نمدش على حساب les pôles، كل واحد كاش يحب يمد. انا نمد نص الباب toujours. دوك هنا مثال راح ندور à gauche، نجبد شوية باش تكون عندي ما نلصقش بزاف تروطوار. هاو trottoir، bon la fin تاعو راح نديرو في نص الباب. هاوليك هنايا ندور، هاي كيفاش تجيني. هنا تعاودو ترجعو ال volant تاعكم. شوفوا بلاصة اللي يكونوا فيها à l'aise باش تكون واضحة. Bon هاو تروطوار، هاوليك la fin تاعو راني درتها مع النص انا واني دورت. هنا حندور من هنايا، هاو تروطوار هدايا كاين طونوبيل، دوك la fin تاع طونوبيل وين راح نحطها؟ راح نحطها في نص الباب. هاي ليك هكذا وندور. هنا جاني واحد ال couloir شغل ما يبانش كامل، كيفاش حنتعامل معاه؟ Bon هاي الباب تاعي، الطوموبيل هادي كيفاش راح ندير لها؟ هاي لك à peu près هنا في النص، ونبدا ندور غير بالعقل. ها انا toujours في النص، ها وندور نحبس. شوفوا طروطور وين راح نحطوه. هاي طوموبيل، هاي باش تبان لكم، نحطو هنايا، هاي لك في النص. Voilà دوك نزيد نروح ندور عند هذا، هاو trottoir، voilà في نص الباب. راح ندور كاع ال volant تاعي. هاي كيفاش تجيني. كاين اللي يمد ب les pôles، bon دوك انا ما نخدمش ب les pôles، انا نخدم نص الباب تجيك سوا سوا. و dos d'âne bon هادية هاي لك صغير، هادية تقدر تطلعها deuxième ما يتبان لكم، هادي normal تطلعها deuxième ما فيها باس. بصح كي تكون dos d'âne هكذايا كيما نقولوا حنايا قاصحة، هادي راهي صغيرة mais بصح شو كنطلعها deuxième تخبط. ها غادي ندير لها première هنايا، نعاود هادي نطلعها deuxième، هاي لك غادي نطلعها deuxième normal ما صرا والو. هادي اللي جايتني ما نقدرش ندير لها deuxième parce que علاش عالية شوية، هي عالية، وكان ندير لها deuxième راح تخبط الطوموبيل، donc انا ندير لها première. Voilà وهادوك اللي يكونوا كبار شوية يكونوا عراض، هادوك طلعهم deuxième normal. هادي هاي لك، هاي لك راني طلعتها deuxième. بصح شنو بومبات؟ Parce que علاش جاية قاصحة كيما نقولوا حنا عالية، بصح كي تكون عريضة normal هذيك طلعها deuxième، هادي لازم ندير لها première. Donc هنايا نديرو لها première ونطلعوها، نعاونوها شوية ب l'embrayage. Voilà دوك نزيدو نشوفو الطريقة ب la caméra parce que دوك راني بتليفون باش نوضح لكم الامور هكذا خاوتي. ندخلو ال rond-point ونشوفو الطريقة كيفاش. بسم الله. rond-point. Donc انا rond-point نحطو هنايا، هاو ال montant هدايا راح نحطو هكذا à peu près، نجبد عليه واحد 4 دوار. السرعة في rond-point ما تكونش، ما تجيروش بزاف، ما ديروش السرعة كي تكون جديد هكذايا، دور في rond-point غير بالعقل. Bon الا كان rond-point كبير ما تفوتش la vitesse، ما تفوتش 20، السرعة 20. ولا كان rond-point صغير donc تنقص la vitesse. وكيفاش تعاملوا مع ال volant؟ Bon دوك انا راني داخل ال rond-point هذايا، هنا الاولوية اليسار، راني بالعقل نشوف، لازم نشوف منا الطريقة هذيك، نشوف الطريقة الفوقانيه، راني حطيته هنايا. Bon كنت عطيت لكم ال repère كيفاش تشوفوا من تحت، انا دوك راني نشوفوا من تحت من هنايا، هاوليك خاوتي، هاو كيفاش راني نتعامل معاه. راني نشوفو تحت هاد المراية، نزيدو ندورو. وال volant خاوتي هاوليك كيفاش تشدوها، ندور بالعقل، دور على حساب الطريق. دوك انا راني نشوفو من تحت، انا خليت لكم الفيديو في صندوق الوصف تصيبوه من تحت، زيدوا ضربوا الله، كنت درت déjà vidéo rond-point. وكي نحب نخرج منه نشوف منا، نشوف الطريقة هذه اللي تجيب هكذا، ندير clignotant تاعي ونعاود نخرج. ماشي كاع حاجة واعرة، ساهل بالبزاف. نتوما تبعوا اليوم بقى. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.